عشمان يا رب، في كام طلب ومفيش طلب يكبر عليك. عشمان ازور بيتك قريب وارمي الهموم وانا بين ايديك. عشمان اسلم على النبي واتمشى حبة في حضرته وارتاح شو. وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بصحة وسلام. جايلكم النهاردة حبايب قلبي بأحلى تحلية جميلة تحفة روعة بثلاث طبقات، حاجة كده فاخر من الآخر. كنافة عظمة، كنافة بالقشطة بالمانجا، الله على الجمال، حاجة كده جميلة جدا. هتشتريها بقى من محلات الحلواني، بجد غالية. احنا نقدر نعملها في بيتنا بكل سهولة، وتطلع بالجمال والحلاوة دي. بسم الله ما شاء الله، وطريقتها سهلة وبسيطة خالص وما خدتش مننا وقت، وطلعت معانا بالجمال والحلاوة دي. الله أكبر على الجمال. يلا نخش على الفيديو بتاعنا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. معايا الحليب بيغلي على النار زي ما انتم شايفين. انا مطلعه بقى الكنافه، مقطعاها زي ما انتم شايفين كده. معايا صينيه على النار فيها قطعه من الزبده البلدي، والحلويات ما بتحلاش الا بالزبده البلدي حبايب قلبي. هنزل بقى كده الكنافه بتاعتي كلها، احمرها خالص وتدينا اللون الجميل اللي احنا عايزينه، بس بالتقليب المستمر حبايب قلبي عشان ما تاخدش. لازم تاخد اللون الموحد زي ما انتوا شايفين كده. انا معايا رتل من الحليب او كيلو من الحليب. هنضيف بقى عليه 4 معالق من النشا، وهنعمل بقى بتاعتنا القشطة بتاعتنا الجميلة. خلاص كده الكنافة بتاعتنا خدت اللون الجميل ده. بسم الله ما شاء الله، بالتقليب المستمر حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين عشان تدينا اللون الموحد اللي انتوا شايفينه ده. بسم الله ما شاء الله، جميلة جدا. خلاص كده جهزت معانا. هنعمل بقى المهلبية بتاعتنا او القشطة بتاعتنا. انا ضفت بقى كده زي ما انتوا شايفين الكوبايتين الا ربع من السكر، والسكر حسب الرغبة حبايب قلبي. هنقلبهم لغاية اما السكر يدوب خالص. معايا 4 معالق من النشا، هنزلهم على مرحلتين زي ما انتوا شايفين كده. هقلب كده لغاية اما السكر يدوب. وحطيت معلقتين كمان حبايب قلبي من الكريم شانتيه، بيدينا نكهة حلوة قوي وطعم جميل جدا للمهلبية بتاعتنا. دينا حاجة كده جمال وطعم بجد جميل جدا زي ما انتوا شايفين. بدوبهم كده بشوية من الحليب، وهنزلهم كده على الحليب وهناخدهم بقى بالتقليب المستمر عشان خاطر المهلبية ما تتكلكعش معانا. وهوريكم كده بقى خطوة بخطوة زي ما احنا ماشيين. لو وصلتوا معايا لغايه هنا حبايب قلبي ما تنسونيش باللايك وتفعلوا الجرس وتشتركوا في القناه عشان يوصل لكم كل جديد، وتشجيع منكم. وكل سنه وانتم طيبين. كده حبايب قلبي الحليب غلي معايا. هنزل كده بقى بالراحه، هدي النار عليه، وهنزل بقى كده بالراحه بالنشا، التقليب المستمر زي ما انتم شايفين كده. معايا معلقتين كده او 3 من الكريم الشانتيه، بيدينا طعم جميل جدا. وطول ما المهلبية تجهز معانا، قطعة من الزبدة البلدي بتديها طعم جنان بجد، بتديها طعم وريحة جميلة جدا. المهلبية بتاعتنا بتبقى جميلة جدا زي ما انتوا شايفين كده حبايب قلبي. برضو بالتقليب المستمر كده المهلبية هتتقل معانا زي ما انتوا شايفين. هنزلها بقى ونجهز بقى الصينية بتاعتنا. هننزل كده زي ما انتوا شايفين الكنافة في قاع الصينية، ننزلها كلها. الكنافة اللي معايا دي حبايب قلبي نص كيلو. معايا بقى شوية من الشربات، الحلويات او العسل النحل، هننزله كده على الكنافة، بيديها بقى كده طعم وجمال زي ما انتوا شايفين. هثبت بقى كده الكنافة في قاع الصينية
زي ما انتوا شايفين كده. وهننزل عليها حبايب قلبي القشطة او المهلبية اللي احنا عملناها بالطريقة الجميلة ديت. الله على الجمال، جميلة جدا سخنة. انا ظبطها بقى كده، احطها بقى كده تجمد في التلاجة. معايا بسكوت كده، بعد ما جمدت معانا هنرص بقى البسكوت بتاعنا كده. حابين تحطوا بسكوت، حابين انها تحطها كده من غير حاجة خالص برضو. انا حبيت ازينها بس بالبسكوت كده، بيديها طعم وشكل جميل، جميل جدا. معانا بقى الطبقة الاخيرة هنعملها برضو مع بعض كده وهنوريها لكم. ما خدتش مننا ثواني وكانت جهزت معانا احلى واجمل حلوى، بجد جميلة جدا. كنافة بالقشطة بالمانجا، الله على الجمال، حاجة كده بجد جميلة جدا. هنجهز بقى كده الجيل المانجا اللي معانا. هوريكم كده الجيل اللي هو دريم زي ما انتوا شايفين بالمانجا. هنطلع بقى منه كده ظرف، هنحطه بقى كده في وعاء وعليه كوباية من السكر اللي من اسفة من المية المغلية، وهندوبهم مع بعض لغاية ما يدوب تماما زي ما انتوا شايفين كده. ننزلهم كده، هتدوب بقى خالص كده الجيلي معانا هيدوب. هيكون معانا بقى كوباية من مية المتلجة، هننزل عليهم على الجيلي وهنقوم حاطينهم بقى على المهلبية بتاعتنا او الكنافة زي ما انتوا شايفين كده حبيب قلبي. لايك يا جماعة، اللايك اللي بيرفع الفيديو، وشير بقى للفيديو كده عشان القناة تكبر بيكو وليكو بإذن الله. وكل سنة وانتم طيبين زي ما انتوا شايفين كده حبايب قلبي. انا قلبت خلاص كده دب خالص، هقوم نازله بقى عليه على على الصينيه بتاعتنا كده. انا اول ما هنزل البسكوت بتاعنا هيبقى على الوش كده، بس هحاول اظبطه عشان يدينا الشكل الجميل اللي هيبقى في الاخر زي ما انتوا شايفين كده. انزل بس الخليط الاول وبعدين هظبطه. هحطه بقى كله كده، تو بيتحط ويجمد معانا، يرجع كل ده هيجمد كله هيدينا الشكل اللي انتوا شفتوه في اول الفيديو. هظبطهم بقى زي ما انتوا شايفين، هخليه بقى كده تجمد معانا في التلاجة لغاية ما تدينا الثلاث الطبقات الجميلة دي زي ما انتوا شايفين. الله اكبر على الجمال، بسم الله ما شاء الله، جميلة جدا والطعم بجد خرافة، جميل جدا. ما تنسوناش بقى باللايك وتفعيل زر الجرس والاشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. الله على الجمال، طعم وريحة وجمال بجد جميل جدا زي ما انتوا شايفين كده حبيب قلبي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في حفظ الله.